أحد أسباب زيادة الوزن هي مشكلة بيعاني منها كتير من الأشخاص اسمها سليب أبنيا أو انقطاع التنفس خلال النوم. هي هالحالة بتصير بالليل، خاصة هو الأشخاص هنو نايمين على ظهرهم بسبب تكدس الدهون على منطقة الحنجرة والارتخاء بعضلات اللسان، سو بيعلق اللسان تبعهم هون. فبالتالي ما بيعود مجرى الهواء يقطع بطريقة مزبوطة، مما بيعيق من عملية التنفس. والاشخاص بيصير في عندهم ارق خلال الليل، بيفيقوا كذا مره بالنهار، كمان ما بيقدروا يركزوا خلال شغلهم. في ناس صدقوني بتنام هي وعم تسوق. فانا كاختصاصيه تغذيه بنصحكم اذا كان عندكم وزن زايد انه تكونوا عم تخففوا تدريجيا من الوزن تبعكم، على القليله 5 ل 10% من خساره الوزن كفيله انها تحسن من عمليه التنفس.